مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم باك ايكو ود حفصه لامو كي ديما يوميا فيديو جديد على العشرة ديال الليل. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا الكونطابيليتي وبالضبط لي بروفيزيون. غنخدموا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك. كما كتعرفوا راه سالينا لي كريونس لي تي بي تي في بي. دابا غادي ندخلوا للستوك ديالنا هو هذا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك. مي قبل خصنا نقراو لا ريغولاريزاسيون دي ستوك حيت عندي دي مونطون فاش كنبي ندير هاد لي بروفيزيون كنبي نديرهم في الجورنال خصني تنكون مريغولاريزا ستوك ديالي. حنا غادي نشوفوا المفهوم ديال الستوك شنو هو هادشي كامل باش تفهموني مزيان. Le stock est un bien possédé par l'entreprise destiné soit à être revendu en l'état. شنو en l'état يعني كيما كان مثلا مرجان كيجي ستوك ديالو كي تيجيهم داكشي من الشركات كي تيبيعوه يعني كيبقاو في نفس الحاله ديالو revendu en l'état. هو كيكون شراه يعني vendu كيعاود هو يغوفونديه فهمتوا. soit à être transformé pour obtenir un produit. بحال مثلا الناس اللي كيديروا البيبان الخشب وداكشي ستوك ديالهم كتلقى عندهم الخشب كيجيبوه عادي من الشجر هذاك هو ستوك ديالهم يعني كيكون pour transformer pour obtenir un produit. دونك ستوك خصكم تعرفوا بلي كينتمي لاكتيف سيركيلون. انا ديما كنبغي نعطيكم الاول بحال مثلا هادو ما فيها باس الا حفظتوهم. علاش؟ حيت تعطيكم دو فوي ديال لو بلان كونطابل وعرفتوا ستريس راه يعطيكم من 1 حتى ل 7. غتمشيو نتوما ل 7 تبقاو كتقلبوا تما على المارشانديز. راه من الاحسن تكونوا على الاقل عارفين لو بروميير شيفر لو دوزيام شيفر. ولا مثلا بالنسبه للستوك ولا تي بي تي في بي راه تا هما عطيتكم فيهم لي كود تكونوا حافظينهم باش تهناو. دونك لاكتيف سيركيلون دونك 3 1 marchandises 311 matière fourniture consommable 312 وبرودوي 315. دونك الا كان مارشانديز شنو هي مارشانديز يعني ريفوندي اون ليطا كتبقى في نفس الحاله ديالها. ماتيير فورنيتور كونسومابل يعني انك ماشي بعتيه وماشي بغيتي ترانسفورمي انت استهلكتيه. مثلا شريتي داكشي البيرو ولا شريتي البيسيات باش يخدموا فيهم الناس اللي في البيرو. برودوي انك شديتيه باش ترانسفورماسيون بور افوار ان برودوي. دابا غادي ندوزو لو فونكسيونمون دو كونت ستوك. نهضر لكم على لو باركور ديال ستوك باش تكونوا فاهمين. منين نقول لكم شنو هي لا ريغولاريزاسيون دو ستوك تجاوبوني وتكونوا فاهمين. Le 1-1-N, l'entreprise démarre l'exercice avec un stock appelé stock initial. يعني فاش يلاه كتبدا كيكون عندها واحد stock initial. L'entreprise termine l'exercice avec le même stock initial qui va figurer à la balance avant inventaire. علاش قلت لكم هاد القضيه هادي؟ حيتاش في لي دوني نتوما عارفين خصوصا الستوك كيتعطاو لكم لي دوني في لا بالانس افون انفونتير. دونك فاش تمشي مثلا لا بالانس افون انفونتير وتلقى مارشانديز هذاك راه لو ستوك انيسيال. واخا ما تقولوش لي ستوك فينال واخا تلقاو بالانس انفونتير او 31 12 باغ اكزومبل 2019 راه هذاك سميتو لو ستوك انيسيال. Aucune opération, le compte stock n'est pas mouvementé au cours de l'exercice. Toutes les opérations d'achat sont enregistrées dans le compte d'achat de marchandises. يعني عندك شريتي مثلا كتبقى كتانغيستري في لو جورنال ولو كونت ديال ستوك ما كيتقاسش حتى لو 31 12. في لو 31 12 لونتربريز افيكتيو لانفونتير. حنا اصلا شنو كنقراو دابا لامورتيسمون بروفيزيون هادشي كيتسموا دي طرافو دانفونتير. دونك افيكتيو لانفونتير ان اكسترا كونتابل يعني غيال. سي لو ديسكونت كي كونتيان لو ماغازان يعني كيجي واحد كيتسمى واحد الكونطابل شي حاجه كيحسب شنو كاين في ستوك بياسه ببياسه من بعد كيقول لينا هو ستوك فينال. هادشي هو اللي عندنا في هاد العام حتى لو 31 12 عاد باش كنديغاجيو لو ستوك فينال. دابا شنو خصنا نديرو في لا ريغولاريزاسيون دو ستوك؟ اون دوا انولي لو ستوك انيسيال كيكون في لا بالانس افون انفونتير ou on doit le remplacer par le stock final. وهذه هي لا ريغولاريزاسيون كي va faire intervenir un nouveau compte اللي سميتو variation de stock. هاد لو رومبلاسي كيخصنا ندخلو واحد لو كونت سميتو variation de stock. كيفاش نقدروا نحسبوا هاد لا variation de stock وشنو هما الانواع ديالو نتعرفوا عليهم دابا. لا فارياسيون دو ستوك كاين ياما دو مارشانديز 6 1 1 4 ديما كنقول لكم هادو ثلاثه ما كاين باس تحفظوهم. ماتيير فورنيتور كونسومابل 6 1 2 4 دي برودوي 7 13. علاش برودوي حيتاش داخل في لي برودوي لي كونت دو برودوي كاين لي كونت دو شارج فيهم 6 ولي كونت دو برودوي فيهم 7. الفارياسيون دو ستوك هي ستوك فينال مون ستوك انيسيال. من الاخر كاين اللي كيبقى يحماق عليكم الا كان شارج ديرو عادي الا كان برودوي ديرو عادي اصلا كتخرج لكم نفس النتيجه. دونك خدموا بهاد القاعده هادي فارياسيون دو ستوك هي ستوك فينال مون ستوك انيسيال. خرج لك موجب يعني الا خرج لك موجب صافي دير كوا كو ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال. دونك il s'agit d'un stockage. حيتاش فاش مشيتي تحسب لقيتي عندك ستوك كتير دونك راك ستوكيتي il s'agit d'un stockage. هادي لانتربريتاسيون حيت فاش كيقول لك حسب لي لا فارياسيون دو ستوك كيقول لك انتربريتي. دونك اش تقول لها؟ تقول لها il s'agit d'un stockage. ولا كانت عندك سالبه الا كانت عندك سالبه اش كتسمى il s'agit d'un déstockage.
اش تجي نتايا حيتاش عندك ستوك فينال صغر من ستوك انيسيال. دونك دي ستوكاج خرج ستوكاج بيتيه كيتسمى يساجي دان دي ستوكاج اللي خصكم تعرفوا باللي بعض المرات ما كيعطيوكمش هاد هكا الفارياسيون دو ستوك، ما كيقولوا لكم لا واش موجبه ولا سايبه، كيقولوا لكم لو سولد، كيقول لكم لا فارياسيون دو ستوك سولد كريديتور. فاش كيقولوا لكم سولد كريديتور عرفوها راه يساجي دان ستوكاج، راه ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال. فاش كيقول لك كيعطيوها لك سالبه كيقول لك ان سولد ديبيتور عرفها بلي راه سالبه خرجت لهم سالبه ويساجي دان دي ستوكاج. انا كنقول لكم القوالب ديال الوطني واشنو كيتعطى في الوطني، راه ستوك راه واخا بنادم كيقول ساهل ولكن خصك تكون عارف هذا الشيء حيت ما كيعطوكش هما دي دوني هكا ستوك انيسيال ستوك فينال، ما كيعطوكش هذاك الشيء باين، خصك تقلب عليه مزيان. غندوزو دابا l'enregistrement comptable relatif à la régularisation de stock. Alors, on doit annuler le stock initial et on doit le remplacer par le stock final. Donc, qu'est-ce que tu veux dire? Maintenant, marchandise, que tu variation de stock de marchandises, que tu débiter ou que tu créditer stock de marchandises. Ou que tu dire le montant stock initial. Qu'est-ce que tu dire le remplacement? Qu'est-ce que tu veux? كتقلب هذاك الشيء اللي درتي الفوق. يعني مثلا كدير ستوك دو مارشانديز في الديبي كنتي دايرها في الكريدي، دابا كديرها في الديبي، وفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز كديرها في الكريدي، ولكن راه كتدخلها بستوك فينال. اتونسيون عندكم تمشيو تحسبوا مثلا الفارياسيون دو مارشانديز وتجيو تحطوا ليا لو مونطون ديالها هنا، راه كتدخلوها بستوك فينال حيت هذا il s'agit de remplacer. فهمتوني اش بغيت نوصل لكم؟ غندوزو دابا لواحد ليكزامبل اللي هو هذا خدمت معاكم فيه عرفتي القوالب ديال الوطني خدمناهم دابا. دونك كاين دو زيكزامبل باش نخرجوا بواحد لا غومارك في الاخر. دونك اكستري دو لا بالانس افون انفونتير اون 31 12 2018. شنو عطاوكم مارشانديز سولد ديبيتور 620,000 درهم ودوني دو لانفونتير 2018 مارشانديز 61,400. Passer l'écriture de régularisation de stock de marchandises, calculer et interpréter la variation de stock. هادو تقريبا هما الاسئله اللي كيتعطاو في الستوك. شنو غدير دابا غادي ندخلوا بوزي ليكريتور، يعني خصنا نديروهم في الجورنال مزيان. دابا باش تجي في الجورنال خصك تجبد لي مونطون. دابا شنو قلنا حنا في لا بالونس افونتير اش كيكون ستوك انيسيال. هانتوما شتي مارشانديز دونك سي لو ستوك انيسيال، دونك خصنا نديرو انيولاسيون مزيان. غنديرو انيولاسيون كيما قلنا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز كندخلوها بستوك انيسيال اللي لقينا تما، ودابا غنقلبوهم في لو رومبلاسمون كنديرو مارشانديز فارياسيون دو ستوك دو فوالا دو مارشانديز، ولكن باش دخلنا بدو دوني دو لانفونتير حيتاش دوني دو لانفونتير اش كيعطيني ستوك فينال حتى الاخر عاد باش حسبناه حتى لو 31 12. دابا غادي ندوزو ليكزامبل الثاني اكستري دو لا بالانس افون انفونتير بحال ولكن شنو عطاوني فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز تا هو 620,000 درهم. لو دوني دو لانفونتير 614,000 مزيان. نشوفوا فين كاين الفرق. دابا عطاوك فارياسيون دو ستوك دونك il s'agit de solde initial ولكن ديجا انولي حيت هما عطاوك فارياسيون دو ستوك ما عطاوكش ستوك انيسيال. دونك هذا كيتعطى بزاف في الوطني كيعطيوكم فارياسيون دو ستوك، وكاين اللي ما كيعرفش كيقول لي راه داك ستوك انيسيال وكيجي وكيدير نفس العمليه حسابيه. لا سيدي لا، حاولوا انكم تركزوا فاش تيعطيوكم فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز il s'agit de stock initial mais déjà annulé. علاش نديرو هذيك الثانيه غنديرو مارشانديز فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز وغادي ندخلوها بلي دوني دو لانفونتير، ما ندخلوش هذاك الدوني اللي عطاوك في لا بالانس غير زايد ما تيدير حتى شي حاجه. دونك الا بينا نديرو لا كالكول دو لا فارياسيون دو ستوك المهم ديجا ما حسبناش هنايا نحسبوه. دونك هو ستوك فينالمون ستوك انيسيال دونك ستوك فينال 614,000 ناقص 620,000 هي ناقص 6000 دونك خرجت لنا سالبه il s'agit de جاوبوني دي ستوكاج مزيان. ندوزو لهنا ستوك فينالمون ستوك انيسيال نفس الحاجه دونك il s'agit de ديستوكاج. دابا غادي ندوزو ليوتيليزاسيون دو لا فارياسيون دو ستوك. فهاد لا فارياسيون دو ستوك علاش كنحسبوها؟ دابا خصكم تطرحوا الاسئله. دابا حنا فارياسيون دو ستوك حسبناها ولكن ما خدمناهاش في لي مونطون ديال ريغولاريزاسيون دو ستوك. ياك شفتو في الجورنال دخلناها بستوك انيسيال وبستوك فينال. دونك علاش غادي نحسبوا هاد لا فارياسيون دو ستوك؟ انا غنجاوبكم. Les deux variations de stock de marchandises et de matières et fournitures consommables ont utilisé dans le calcul de deux postes de CPC. CPC قريتوه في 6e الناس ديال الباك ليبر. المهم CPC هو لو كونت دو برودوي اي شارج. خصكم تعرفوا بلي في CPC ما غاديش تجي دير ليا achat de marchandises
impossible وما غاديش دير ليا فارياسيون دو ستوك. دونك اش كدير اشا ريفوندي دو مارشانديز، كتجمع هادو كاملين فواحد العمليه حسابيه. سي بور سولا كنحسبوا الفارياسيون دو ستوك. شنو هي القاعده؟ وحفظوا هاد القواعد راه كيتعطاو، كيقول لك حسب ليا لا غيم مارشانديز اشا ريفوندي دو مارشانديز ولا اس ام اف. مزيان، اشنا هي القاعده؟ هي لاشا دو مارشانديز كنقصوا منها الفارياسيون دو ستوك، كنقصوا منها ار سور اشا دو مارشانديز، رابي ريميز ريستورن سور اشا دو مارشانديز. هادو كيتعطاو مثلا الا شريتي دغيا ولا كنتي كليون فيديل كنعطيوك اون ريميز، كنتي كتقدم لنا ديما كنعطيوك ان غابي، فهمتوا بحال هكذا. دونك كنشدو لاشا دو مارشانديز كنقصوا منها الفارياسيون دو ستوك، كنقصوا منها ار سور اشا دو مارشانديز. كاين القلب، انا نقول لكم فين كاين القلب. بعض المرات لا فارياسيون دو ستوك كتخرج لك سالبه، دونك تما خصك دير موان بتولي بلوس، بتولي اشا دو مارشانديز بلوس فارياسيون دو ستوك. انا كنقول لكم شنو فاش تقدروا تغلطوا. دونك اسيدي رد ليا البال مع ديك فارياسيون دو ستوك، حاولوا ديروا بين قوسين مثلا خرج لك اشنو خرج لك فيها حطو، ودير بين قوسين باش الا خرجت لك ناقص ناقص هي زائد، ولا كانت ديك الساعات زائد راه هي ناقص. دابا ندوزو لاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور كونسومابل. ACMF هي l'achat de matières et fournitures consommables, ma variation de stock de matières et fournitures consommables, moins RRO sur achat. Moins RRO sur achat de matières et fournitures consommables. مزيان، دابا كاين اللي كيغيقول علاش البرودوي ما كنديروش ليه هاد ما نديروش حتى حنا اشا ريفوندو ديال لي برودوي. علاش؟ اش قلت لكم قبيله؟ قلت لكم لي برودوي راه سي ان كونت دو برودوي، راه تان ريفوني ماشي شارج كل ما يتعلق بلي زومبلوا ولي البرودوي كل ما يتعلق بلي ريسورس. وعلاش هذاك فيه 7؟ حيت هذاك راه كيتعلق بلي كونت دو برودوي. هادو راه سو سون دي كونت دي شارج، داكشي باش كندخلوهم في السي بي سي في لي كونت دي شارج. صافي اي باش تكونوا معايا على enfin غادي ندوزو للنيت لهداكشي اللي بغينا حنا. سي لا بي بي دي دي ستوك بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو ستوك. En plus de l'annulation de stock initial et de la constatation du stock final, la régularisation de stock consiste aussi à annuler la provision N-1 qui figure à la balance avant inventaire. يا اما كيعطيوها لك في la balance avant inventaire، يا اما شنو كدير لو سولد لو ستوك انيسيال وكتضربو في لو طو دو بيرت. المهم الا كنقول السولد بلا ستوك راه ستوك انيسيال، بروفيزيون ان موان 1 تيغالا ستوك انيسيال فوا طو دو بيرت. هادشي بعض المرات ما كيعطيوش لينا، وكاين اللي ما كيعرفش هاد القضيه هادي، ما كيركزوش عليها الاساتذه، وما كيعرف كيفاش يدير هذيك بروفيزيون ان موان 1 منين يجيبها. ايوا راه منين غادي تجيبوها؟ كديروا ستوك انيسيال ديجا كيعطيوكم مثلا واحد 20% ديال البيرت، كدير مثلا 4020 كتقسموهم على 100 صافي. دونك اشنو كدير؟ PPD des marchandises ou la PPD de matières fournies consommables, la PPD de produits, reprise PPD de l'actif circulant. Ou le montant qui dit le provision N-1. Il s'agit de libellique, annulation de provision N-1. La constatation qui dit DEP pour dépréciation de l'actif circulant, PPD des marchandises ou la matière fournie sur consommable ou la SMITO كتدخلوا بالبروفيزيون ان. دابا الناس الاذكياء الا قلت لكم حسبوا لي البروفيزيون ان شنو غادي تقولوا لي؟ غتقول لي هي ستوك فينال في طو دو بيرت. حنا في لي كريونس اشنو هي البروفيزيون ان موان 1؟ هي الكريونس اور تاكس ديال لو 1 في طو دو بيرت، و البروفيزيون ان هي الكريونس اور تاكس ديال 31 12 في طو دو بيرت. يعني الاول ديما هو البروفيزيون ان موان 1 والاخر هو البروفيزيون ان. مزيان، غندوزو دابا لو بيلان اللي كيتعمر فاش كتحسب لو بروفيزيون. هذا كيتسمى لو بيلان ابري انفونتير ولي كونط شيماتيك. انا ديما كنعطيكم اشنو خص يتعطى اشنو خص يتحط باش تكونوا حافظين ومضابطين المسائل. هادشي فهمتوه هو هذاك، ما فهمتوش حفظوه، حيت هادشي كيكون في الوطني. وعرفتي شنو كيتعطى؟ واحد الوطني كنحطوه صعيب. شنو داروا؟ عطاو لي دوني في لي كونط شيماتيك. كاين اللي كيقول لك انا دوك لي كونط شيماتيك ما بغيتش نجاوب عليهم. ايوا سيدي راه عطاوهم لي دوني في لي كونط شيماتيك، وديك الساعه جبدوهم ولا كاع لا تجبدوهم. دونك خصك تكون عارفه شنو طاري. مزيان، دونك في البروت ديال المارشانديز ولا ماتيير فورنيتور كونسومابل ولا اكسيتيرا كدير ستوك فينال ياك. في لامورتيسمون بروفيزيون كدير لا بروفيزيون ان، ماشي ديال داك العام، كديري يعني هادشي كله كديري الجديد. حيت هي شنو سميتها لو بيلان ابري انفونتير، و لو نيت كدير 1 - 2 يعني لو بروت موان لامورتيسمون او بروفيزيون صافي. ان ستوك دو مارشانديز ولا ستوك دو ماتيير فورنيتور كونسومابل ستوك دو برودوي. في الديبي كدير ستوك انيسيال ستوك فينال في 31 12، وفي الكريدي كتكريديتي ستوك انيسيال كيعطيك ديما سولد ديبيتور. فارياسيون دو ستوك كدير ستوك فينال في الكريدي وستوك انيسيال في الديبي. يقدر يخرج لك سولد كريديتور ولا سولد ديبيتور. هانتوما رجعوا معايا دابا باش تكونوا زوينين معايا.
اشنو كنديرو في لا فارياسيون دو ستوك؟ كنديرو ستوك فينال موان ستوك انيسيال ياك بعدا. تقدر تخرج لنا موجبات، تقدر تخرج لنا سالبه. شنو قلت لكم قبيله فاش يلاه هضرت لكم على الفارياسيون دو ستوك؟ قلت لكم باللي بعض المرات كيقولوا لكم سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. يعني يا سيدي الا كان السولد، الا كان ستوك فينال كبر من الانيسيال راه يكون سولد كريديتور، ولا كان ستوك فينال صغر من ستوك انيسيال غادي يكون عندنا السولد ديبيتور. ياك دابا فهمتوا؟ راه هادشي باش زوين تكونوا فاهمين. الا كنتو فاهمين كتقراو وكاينه الحلاوه القرايه مزيان. دابا غادي ندوزو للبي بي دي دي ستوك مثلا دو لاكتيف سيركيلون. بي بي دي ستوك دو لاكتيف سيركيلون كدير في الديبي بروفيزيون ان موان 1، وفي الكريدي في الكريدي كدير بروفيزيون ان موان 1 بروفيزيون ان، وكيخرج لك السولد كريديتور. وكيما ديما درت لكم هنايا القاعده، ديما درت لكم تما القاعده الاخيره ديال لا بروفيزيون ان اللي هي ستوك فينال فوا تو دو بيرت. هذيك هي لا بروفيزيون نتاع داك بروفيزيون 2020 غدير لهم ستوك فينال وغادي دير تو دانفونتير تو دو بيرت. وشنو هي ستوك فينال؟ فين غتلقاوها؟ غادي تلقاوها في الحساب اللي عطاوك ديال لانفونتير، ماشي ديال لافون انفونتير. لافون انفونتير راه سميتو ستوك. فهمتوني مزيان ما تنساوش تخليو لي كومونتير مزوين الا فهمتوا، ولا كان عندكم شي كاستيون كذلك خليوها لي في لي كومونتير. اللي بغى يتواصل معايا الانستغرام ديالي لا محافظه راه مفتوح في وجهكم. وتهلاو على بروشين ان شاء الله. غدا ان شاء الله مع 10 الليل نعاود